gudoomiyaha xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ayaa xilka u kala wareejiyay gudoomiyaha cusub ee deegaanka Garisbaale Ibrahim Culu Maxamed iyo gudoomiyihii hore ee deegaankaasi Nuur Xasan Cali. Munaasabadda xil wareejinta ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Garisbaale, waxaana uu gudoomiyaha cusub ee deegaanka Garisbaale Ibrahim Culu Maxamed uu ka codsaday bulshada deegaanka in ay la shaqeeyaan. هذا نكا هذا البدن هذا كهوري وحكاية متي مارك كل البدن على وجهه أو الجوجي نواشي كيسننا هذا إلى غير هذا وحان سيدا قدومي جميرة أول شيء كيسن يسيك سي بدن عيدين وبهنا هنا يقول شيء كيسن هداتي إن بهوين تجلس بالي ما سنتين أنا وأنت دارد أنا هذو إلى هنا هذو حل صان على جورا وقت ينوع كل اللي هاي مركا هذا البدن اللي جمر ربي لكن هول بدن اللي يسوع وأنا وأن رجينا إن قبض أنا هذو إلى هنا هذا قرب هاي لا قشان وأنا قوانا إن هورن وأوسع عن ساجر سبالي وحن كرجينا ما ملك قبل كبنادر إلا هير مدحويني إن نقول ديجان ديجان ما قاعد ديجان أنا جوا وأن جورا جي وأن وقان جاري مركا ما قاعد ديجان هنا إنت نصو قابسان degmo nooga dhigtaan aan ka rajaynaa gudoomiye ku xigeenka noo joogo aan u fareynaa duqa magaalada wasiirka arrimaha gudaha ilaa madaxweynaha insha Allah waa rajaynaa waa maasintii reer Garisbaale dhammaantiin aad u maasintii gudoomiye hore ee deegaanka Garisbaale Nuur Xasan Cali ayaa u mahadceliyay shacabka deegaanka sida ay ula soo shaqeeyeen maanta waxaan halkan u joognaa xil wareejin محوها وحن ورجينينا حلكي قدوميها يعني كجلس بالي عن كورجينينا قدوميها عصب عن كورجينينا سشرف لا ومحوها يعني الصمية محوها كجرتو سودوين يو ولالتنمو يو مسؤولية ب لما عن وحن أمهد علينا يا دتكي إلى شقي كونسل كي محوها مدة أنت عن جوجي عن إلى شقيني محوا هاي قدومي كو حقا ندا إيو محوا هاي قدومي واحد يدا هاوينكا لان يرادا لماان معمول كيو اسكدو وانا نوكا لريبين وحان كو شغيني ني خنتي سي محوا هاي واحقارت نما سي داد نما سي اد كيسلا محوا هاي ماشان ايضا لبادان كلا عيا ايميد او كجري محوا هاي تعسيه فرابادان اسكا دبع اكساتي تالو عان كود دالي اندقان كي ابنقي سي لغا شغيو حسلوني ذي يوم هو عايزكوا أنت دتك فنتي ما أنت أيده نبضها ورجينا حلك أيده غف وحن رجينا ورالك إبراهيم علو دكان كان يقول الشواي نية قام واي إنه مش كثير وضو أو واحد ونعكسن دكان كان جارسيو دكان كان ما هو صعد واي إنه دك مهلو إن شاء الله تعالى مرلو نو هلا أنا كل رجوينا إن ليلي دانو دك مدي وحن إن هلا غبت عد والبلا كان ماشان وحيو ما نيسه إنه يظل حيث تماماً وإنه يشغيسه قدومي كحقيقة هوله قودة مامولك قبل كبنادر حسن محمد جمعالة مسؤولين تحلك لو ريكتي وقلودر دارمي إن أي سيهوفن وقشقيان بلشدة مسؤولين دو دلو إكمدي قدوميها ديغان كغرسبالي إبراهيم قدوميها إني هوري سرقامير أقاسمها حريرك دقموينكا أقاسمها قود نافادة كونسلكا ديغان كغرسبالي لمان بهذا وأن أكل مغنين ريكرز بالي سلاكيشا ورباهنتا سلام الله عليكم ورحمته وبركاته سلام كديب رمضان كريم برغو ناكسن وحاشرف إنو فرحد إنو ما أنت إن نكرس وقيب قال له مناسبة قالق أو أي حلالك أولك الوريقيان إبراهيم إيو قامير وأننا أنكنا هاي قوب جوغياشا رنتي ومناسبة تاريقي إبراهيم وحمانتي يمادي ديان كرز بالي مانا أهان ننكو عصب وأن دلني رأى في فرعون ديغان كان كسو جيدا واحبادا رنتي نكسو قبطي نهير قبل مستر قامير وحو أها قدومي هيني ديغان كرس بالي أو أسيوان رنتي سو شقي وحقبض مقدنا سو قرسي ديغان كان أو رنتي مانتا إيكا موقتو هل كان لغانا مرقاتي كعي وحان أقود عينينا إبراهيم إنو إلهي أفوذ يو حلك الله مغا عابي وما سنتهن إبراهيم حكوا يلا هول مقله
ديغان كاني واد ديغان سوكب عيو بلاران ورنتي مهمت غارة أوله قبل كبنادر ماشي مانت إجوكتنا رنتي مال وناكسن واي وحنكار جينينا إذن إن شاء الله تعالى إن القصيد قاجسو هالكاسي سيدا أو شاقي أقاسم حدوك دغموينكا مالين با دولاهي راد دعدون تسانو كرا إنان أونيمانو مناسبات أما أديغو جوغا أما أديغو كسيتغا هايو وحيابا لسوي ديوتنا وحي نقودون تا محاد سو كرديسي محاك قبطي أمنيجي محامد قناة إيشة كسورت قلي أرمها بلشدة إنها صوتاً أو سؤالة يكون لمدة ويكون إيمان دونان وحان رجيين إن هدو أب قدرو إن لقب بالله ساعدني أد أدير قرو أدو كاشن أيو شعبك دقنك قد أهان بحضر هر قزب علي إسراكيش أمنيجا إنه إشتاكتو لنا تمادو قرشال عد عد أو عد كهر مرين يسو ديغان كان إن شاء الله تعالى زكريا أحمد موسى تي في قشب الله مقدشو. إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه وحواري سوية هاي 12 ميجا بايتس بير سكن أين لسو عدان رسيف رأي كجران إنكبادان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاجة